هذاك اللي يديروه هنايا. انا نشري، انا ندير كلشي، انا نشري، انا نطلع. نبيلة. عاود زوج شعرات هنايا، كمل انا زوج شعرات نودهم. راكي تمشي par facilité. شويه بشويه. اي بشويه بشويه. السلام، كراكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ça va كم غاية يا درا لي ليلات تاع عجبوكم؟ راهي بالله اللي دايرتهم. اي ما جاوبتينيش، زعفت. علاش فوق قلتي لي وما جاوبتكش؟ هاد الفيلم يهبل. كي راكم البنات؟ عمري صغرتي لي جبت الباك وما حبوش يفرحوا معايا، انا درت لكم هيا الدجاجه دجاجه دجاجه بدات زغرت. الف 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 مبروك عمري، الف مبروك. عينوني. اول مره ندخل عندك، مرحبا بك، ان شاء الله ما تكونش اخر مره. شو السخانه اللي راها البنات؟ راهي جات النمر المقنع واخرم الطريق. ايوا خرم الطريق مع هاد السخانه من جاني نمر المقنع. قلت لك الاخرين خير اللي موالفه تلبسيهم. ايوا هادو تاع بلاش، تاع بلاش، راكم عارفين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يا الزوينه الله يسلمك، سومه حجي، ميرسي عمري. كسخانه راه عندكم؟ راكي شابه سندس دايما طاب، عينيكم الشابين عمري. وراكيش تباني غايه، راني عيانه اليوم. تحممت مراكم، درت واحد التحميمه بواحد الصابون البلدي، قلعت الدوده قد هاك. انا ويا مور واليف دوشنا، خرجنا سلاطه. قلع لي اللحمه هذا، قلع لي الشحمه ولا اللحمه ولا الجلده. وين نديرو العرس؟ وسلمي على ماما. كنديرو هنا في تلمسان. نموت عليك، عجبتيني انتي وبناتك، تبارك الرحمن. يسلمك عمري، حفظك، merci beaucoup. وين العرس؟ السيمانه هذه ان شاء الله. منوره حنونتي، توحشتك، الله يسلمك. مساء النور، مساء الحب. قلت لك تموت نخنق ونموت نتغاشى. توحشنا، كان تاني توحشكم. البارح ما درتش معاكم ال live. صاحبتك راهي تقول باللي اعطوني طريحه. شكون هي اللي قالت لك؟ ما فهمش. نو درت على الفلتر، واه تاع الفلتر قلت لكم تاع بلاش. جابني شابين. واه تقولي تاع الصح. تقولي تاع الصح. وشباب الفلتر عجبني هكا كيما رانيش دايره بعينيا، قلت ندير les lunettes بال filtre. كلشي راه كاين، باش تعرفي بلي كلشي راه كاين. حتى اللي ما قداش تشري لينا راه كاين الفلتر، تخرجي تهبلي ب les lunettes وراه يبنو كاع على حسب وجهك، ما كبر ما صغار. عرضيني سندس من جيت ما صبتش كاع العراس. وين جيتي ايناس؟ كيريك سندس ريك بخير، راني غايه الحمد لله. هادي تاع عرضيني قولها هما راهم دايرين على حساب en famille، هو ما راش خاصه يبان. سندس حنبوك نحي الفلتر والله ما راكي تباني غايه. صح عمري دوك نقلعها. قالت لك ولا راهم يقولوا لي عرضيني عرضيني، راه déjà راه دايره ما حناش دايرين بزاف اللي راهم يرسلوا لها بزاف. هو déjà ما بغاش، قال انا ما نبغيش. اللي ما تعرفيهمش ما تعرضيهمش، اللي ما تعرفيش ما تعرضيهاش، ما تجيبليش الناس برا. حنا كان جي عرس سندس وكان عرفتكم شحال. انا عرسي عرس سندس كاع جاو، كاع الناس جاو، الماكله الناس كاع كلات، حوتنا كاع ما عرفناهمش كاع جاو. كاين الناس اللي كاع غير سمعوا وحده جزائريه مع واحد تركي جاو يحضروا، وانا نقول هذا شكون والاخر نقول هذا شكون. وهذه شكون؟ كاين اللي كاع ما وجا و la salle كانت الا لهنا ال climatiseur والناس مخنوقه الهواء ما كانش غاشي. بصح زعما داروا لها ال mouvement، داروا لها الصحه. بصح هذا قال لك en famille. هما déjà عندهم، هما déjà عائلة كبيره. alors وكان دارت par exemple غزلان حنتها بوحدها، وكان راه عرضتكم كاع كيما راكم، نديرو في صاله ونديرو كاع les fans تعرضهم يحضروا لها، ماشي problème. بصح بزاف درك نعرضوا انتي ولا انتي ولا انتي ولا شكون، هم غير صحاباتها les intimes ولا famille، هذا ما كان، ما راهش كاين les fans. ما بغاش قال لها. سمعت كارولين ضربوها صح ولا ماني عارفه، لا ضربوها ولا ما ضربوهاش ماني عارفه، مانيش نتفرج في السوشيال ميديا والله نوصل عيان. je t'aime سن، bisous، merci beaucoup. سندس منين انتي؟ من تلمسان. سندس حبابيك في وهران ندير لكم حنة انتي وغزلان. ميرسي. قوليش خليتي وسلام. شكون صافي في الثاني صافي. لقيتيه؟ لا لا، transporteur هنايا. ورا سمعتهم. غير الحاجي والفك يا ودي فين قاري. كي كانت في تركيا. عطيني portable. ها هو قاري في اي بلاصه، ارض ربي واسعه. لا نشوف هذاك اللي هادوما باين، هذا هو الطراز، هذا هو هذا تاعنا، هادو كاع هادو كاع يا الحلوة يا السكر يا العسل. merci beaucoup عمري. اسمه هو فاكرة فوقا. عاودو الصالون اللي شريتها مدينة جديدة اليوم وصلني، نسيت اسمها ولا نسيت اسمها هذاك الراجل ما عرفاهش. نقول له سلعتك راه وصلتني والله الا ناس ملاح، وكي يقول لكم نزفت لكم نزفت لكم اللي ديتهم معايا ديتهم، بصح الصالون هما راهم يدخلوا فيه دوكا. كيسميوه تاع وهران كيعيطوا له اسمها نسيته، هو اللي زفتونا. لا ماشي هشام، هو اي بصح هو على بالي اسمها نسيته كاع نساوها. سخانه. ربي يهنيك ان شاء الله. merci beaucoup عمري يحفظك. كراكي ça va ني غاية عمري انتي كي غاية. عرفت هنايا راهي. مساء الخير، لاباس؟ حنا غاية الحمد لله. سمعوني نطلع الصفحة ديالي تعيشي، بعتي لي في الواتساب. تحبي نهربو تولي zéro مشاهدات كش ما تبغيو. انا عندي الناس اللي تبغيني تفرجني بزاف. سندس تغطي يديروا لك الصاب ولا ما يديروليش؟ Bonjour ma chérie, je t'adore. مبروك pour ta sœur Malika de Paris. Merci beaucoup. Normalement هو قال لي نبعته. سنة نعيط له نشوف. سندس حبي سبحان الله عندك معزة في قلبك ونبغيك. كيفاش معزة؟ معزة معزة في قلبي ولا لا معزة؟ شتو لي الناس ما مشي يشوفوا غاية. تقول لها نعطيوها رابح. رابح دركا ماشي هشام، رابح. شاب الله يسلمك. امين. تركي ميرسي. البنات vérifiez اللي عندها les étoiles gratuites تبعت لي دروك vérifiez، وانا قدام j'adore. C'est bon قدام j'adore. وا بصح قال لي ما راش خالص transport 50 mille، قال لي 100 mille، قال لك 50 mille، 50 mille، قال لك 50 mille. رابح مول الشي قال لك يهضر معاه، قال لك لا هاك هضر معاه، هاك هضر معاه. راني في ال parc سمعي نروح. مالكي ما تجاوبيش هاني عمري. فين راكم ماشيين؟ احنا مشينا جبنا الصالون غزلان وغادي نديوهم لدارها اليوم، غادي ندي الصوالح للدار. مانيش عارفه لا نقدر ندير لكم ال live لا ما ندير لكمش، على باليش. هي ماشي مشكلة. السلام خاصني. c'est bon madame. شحال؟ صاي هو يخلصني bon. إيه صح. c'est bon؟ السلام، وينكم في أي صح. الجزائر؟ يلا يحفظك. تلمسان. بارك الله فيك، صحيت الله يحفظك. صح. والله شوف ما خلصناش transport. ألو؟ والله رابح بارك الله فيك خويا، merci beaucoup خويا. oui. كايا راها مسلمة عليك. ميمون كراك، ان شاء الله تكونوا خير. سدادر. سلم لي على كايا. تاع سدادر. ولا عرس واه. اختي راه قريب، راك شوف، عارف ما هوش في وجديدة شفت صحني ولا ان شاء الله. فين يخدموا الرخام، تاع الرخام، هذيك ال rond-point تاع ربي يبارك. انت فين يبارك راك؟ فيك انت فين راك؟ عمرك. في وجديدة فين راك؟ بصحتك من مستغنم معاك. مرحبا بك في بلادك، مرحبا بك ال rond-point في اللي بلادك قدام السلام. الستاد، ال rond-point الكبيرة الاولى اللي ماشي اللي مشيت القهوه. راني في ال parc تاع المدينه. ما مشيتكمش قهوة هذيك ال rond-point. سندس بنتي غير تسمعي la voix تاعك تقولي ماما سندس يا عمري، سلمي عليها بزاف بزاف بزاف. الكبيرة اللي تدي النيغري وتدي النواظر البرية غاليين. وتدي واه. غاليين. سناني تما. بزاف غاليين. سناني تما، راني من البلاد راني جايات، واه راني جاية واه باش نخلصك parce que الدراهم راه عندي. connexion ما كانش. مشيت لكم connexion الحانوت. قليله. هي عاود قال لي اسمعني، قال لي باللي واحد الساعة ويجيبوا لكم. هي قلت لها نمشي نقضي ساعة عرفتك اللي ونجي. كانت معاك. هي عاود قال لي ايوا انت عاود عيط لي قال لي ساعة ويجيبه لك، هذه ما قاليش راه تمتم. تعرف شي وحدكم هنا؟ هاد السيدي. سلام سندس، عجبيني متربيه ام ابراهيم، merci beaucoup. البنات شوف انت vérifiez اللي أنا ما عندكم les ديرونجيتش، أنا étoiles نقول لك. gratuits s'il vous plaît، و les étoiles راهم قدام، j'adore. هنا تا واحد اليوم ما بعد طلعت هو. لي زعفانه غادي ندور وتعالي لكم ديري البلاد. أكثر شوفوا اليوم البلاد. اش ندور؟ هاي البلاد راه ما تصفر. تجيبها ليش غير مع 7 صح؟ لا ما تجيبها ليش مع 7، هي صح. شفتوا هاي البلاد. ولا خرجها. شكون هو؟ جيبوها لي كاع ضربه وحده. هكا خير، ضربه وحده خير. بصح كان في وجديدة كي قلت لها راني في البلاد قال لي نعاود نطلع. أنا بدلت. لا لا. نذبحك. راكم تسمعوا التهديد تاع اختي باش غدا كاين ما تعرف تقول هاد الفوق. هاد ال live غادي ن enregistrer. الا شفتوني البنات هذا نداء نداء، روحوا البنات كاع ندير فيك ال buzz. اختي راه باغية تذبحني اليوم العشية، مش عارفه وين غادي تديني. الا شفتوني ما بنتش من العشية وما درت لكمش ال live، هذا نداء حاجة. بالعتاقه. قلت لك بالعتاقه ما خاص حتى واحد يشوفك. القهوة القهوه. ربي سيدي. اهلين سندس، اهلين الحب. مبروك مبروك. كاين les étoiles ما نبعتوش يا الطماعه. طارق بن زياد pas de problème، في خاطرك شي problème. No problème. راكي في اوجديده، راكي من جهتنا، مرحبا. والله ماني في اوجديده، راني نقول لكم دروك في راني في البلاصة. شفتوا راني هذا الجامع. رحنا شاهدين صايمين، راكم شاهدين. قبيلة ابراهيم هو دارها بعثت لي fleurs dix chante contre عليك خويا، بعثت لي 100 نجمه، merci beaucoup عمري. هادي اختي راه معايا والي راه تهدد هي اختي فوق le mariage السيمانة هادي la fin de semaine الخميس. الخميس مرحبا بكم. شي الخميس، الخميس هذا لا الخميس اللي موراه. طارق بن زياد، خرج انت هو الاول. اختر خرج انت هو الاول. طارق بن زياد قال لهم خرجوا كاع هادو ما يستاهلوش. خرج انت اللي راك تشوف ال live، بعدا خرج انت، الناس تتبعك انت. واش دخلك في سوق النساء؟ ياك انا الاولية. اخرج يخرج عمرك، اخرج. كون جا عندي les stacks هكا نبقى نخرج الناس ب les stacks. ولايتي تلمسان سعادتك وعمري اختي. تلمسان نقية والله لا تهبل، نقية في النقاء علامة، تلقاش كاع الوسخ في الطريق ولا لا propre. ولادها تاني ما شاء الله مربيين. تحية بنات تلمسان وبنات ولاد تلمسان ولاد بلادي. ça va سندس غزلان راهي مليحة، راه غاية الحمد لله. يسقسي عليك، مبروك عليها، الله يسلمك، عقبال اللي مازال. وحده بعثت لي 100 نجمه، واحدة اخرى contre على طارق بن زياد. شعبان نسمي روحها طارق بن زياد. يضلوا غير يشبهوا رواحهم بالغاشي. تعرفي بلي ما عندهمش نقص، عندهم انفصال في الشخصية. يا ربي سيدي، ولا لا عندهم انفصال في الشخصية. تلقايك سميوها قدور بن محمد، سمي روحها طارق بن زياد، اسمك قدور تقعد قدور. تبع النسوية وتبع والله في المراة اللي تطلع يقول لها بلي هذا خرجوا من عندها. اخرج انت الاولى اللي يخرج عمرك ومن بعد يخرجوا الغاشي. اليوم السخانه راه غادي نعطي لكم، اليوم غادي نعطيه العصير في كاس كبير اللي نقولها لكم. اللي فيا مرام في الدار الكبيده هدايات. merci beaucoup. contre على طريق بن زياد 200 ليرة. 200 جاني قلت ماشي 200 اورو. يا والخميس الجاي يسموني هكا درا هكا هكا هكا. هاي راني في fourgon. والله لا لا طرديتها fourgon. انفصام انفصال انفصال، ماشي بالميم، انفصال يعني هو وعلاقته عنده انفصال كبير، ماشي انفصام. انفصال لا باللال. انا راني عارفه واسم راني نقول طلعي طلعي واسم طلع. عاود هذاك يعيط لي في سيدي سعيد غادي يقول لي فارغ. كون مشينا direct عند صاحبتي اللي طالعه هاودا انا في هذا. قال لك راه في سيدي سعيد نقعد انا نستنى في وجديدة هذا. ويا صحة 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 صحة. اختي قاعدة تذبحني دروك. صاكي راهم حاطين راكم حاطين فيه الصوالح في التالي. اي بلعت لي sac ي. خليه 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 sac ي. ما نعرفش انايا.